بوروفون بي يو 11 ده افضل كيبل ميكرو يو اس بي ممكن تشتريه. تتأكد انه اوريجينال، بتخربش الكيو ار هنا وبيدخلك على ويب سايت بوروفون. كيبل سبورت الفاست تشارج 2.4 امبير، وميزته ان هو دبل سايدد، وطول الكيبل متر وعشرين سنتي. الكيبل بيكون بريدد، بيكون في جزء هنا بروتكشن للطرف بتاع الكيبل. ميزته طبعا ان هو دبل سايدد، يعني تقدر تستخدمه هنا كده او العكس. سعر الكيبل 60 جنيه، ممكن تلاقيه في محلات الاوفلاين ارخص من كده.